السلام البنات، مساء الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. اليوم عشانا بيتزا وانا بغيت نبارطاجي معكم العجين ديال البيتزا اللي كنصاوب، اللي كيدوقها عندي كيقول لي زوينه. هي لي توت سامبل، ماشي كومبليكي، وكتطلع زوينه. المهم انا عندي كميه ديال الطحين اللي كندير عيني ميزاني على حسب انا عارفه قياسي. نتوما تقريبا واقيلا هذه 600 غرام كتجيب 3 ديال البيتزات متوسطين او كبار شويه على حسب نتوما كيفاش غادي تكونفيكسيونيوهم. Bon, c'est une préparation pour pâte à pizza pour les gens qui comprennent pas l'arabe. Hein, Fanny? Bon, j'ai une quantité de farine. Il y a la levure boulangère incorporée. هاد الطحين هذا فيه ديجا الخميره ديال العجين. اللي ما عندهاش بحال هاد النوع ديال الطحين غادي دير معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجين. عندنا 500 600 غرام ديال لا فارين. غادي ندير عليه واحد معلقه صغيره او جوج معالق صغار تقريبا ديال الزعتر. نحكوه باليدين. فوالا داكوغ. ندير كميشه ديال الملح، واحد المعلقه صغيره تقريبا. une petite cuillère à café de sel plus deux cuillères à café de thym moulu. غادي نزيد عليها شويه ديال زيت الزيتون، واحد جوج 3 4 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، وغادي نعجنها بمرها. هادشي اللي كاين. العجينه ماشي قاصحه بزاف، ماشي مرخوفه بزاف، وكنخليها تعجن انايا واحد 10 ديال الدقائق. من بعد نخليها تخمر ونوجدها باش نعمرها. من بعد ما تعجنات العجينه، راه التكستور ديالها ما كيجيش مرخوف، ما كيجيش شويه جهد العجين ديال المسمن. هاد لا كونتيتي هادي غادي تجيب ليا انايا 4 ديال البيتزات متوسطين او 3 كبار. كندير دائما بزايد وكنطيبها. يلا كتشم العافيه العجينه في الاول. الا كنت غادي نكونجليها غادي نخليها يلا غير يتبدل اللون ديالها، غير العجينه بوحدها، بعد نجبدها ونكونجليها. منين نبغيها نديكونجليها ونعمرها. هي راه معلوكه، خليتها شي 10 دقائق تاع الكات. من بعد دابا غادي نخليها تخمر. غنحطها البقاله ديالها ونخليها تخمر. نخليها تخمر بلا ما وجدت العماره ديال البيتزا. علي اتو سويت. درك غادي نوريكم العماره باش غادي نعمر البيتزا. نعمرها بزاف ديال الحوايج لان غادي ندير 3 ولا 4. عندي une quantité ديال الكفته viande hachée légèrement salée, des rondelles d'oignon بصله مقطعه شرائح، des rondelles de tomate مقطعه نتايا شرائح، un petit peu de poivron vert doux en petit dés مقطعه فلفله صغيره طريفات. عندي شويه ديال saumon fumé, fromage râpé. عندي une quantité de fruits de mer congelés que je décongèle, je suis en train de décongeler. Et la sauce tomate les wajda. عندي شويه ديال les capres. Oui mesdames, les capres في pizza. On l'a goûté une fois à un restaurant italien, c'était une tuerie. Il est trop bon le capre في البيتزا. الكبار اللي مرقد. شويه ديال الفرينه باش غادي نخدمها. peu de farine pour travailler la pâte, un petit peu de crème fraîche de cuisine, spéciale cuisine, شويه de la crème fraîche, une boîte de thym à l'huile de tournesol وشويه ديال les olives noires الزيتون مكحل. وفوالا هادو هما العمارات باش غادي نعمر. وزادي فواغ ما ميثود كيفاش كنصاوبها وكتجي زوينه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتبقاو تستعملوها دائما. Allez, à la confection. On passe à l'étape suivante. بعد ما خليت البيتزا لاباط ديال البيتزا ترتاح شويه، بدي نقطعها على حسب كل وحده لا كميه ديال الطحين اللي دارت. انا غادي ندير 4 ديال البيتزات متوسطين تقريبا.
غادي نبسطهم ونديرهم في الطاوات ونطيبهم. ماشي في الحقيقه غادي نطيبهم، غير غادي يشموا غير العافيه واحد شويه. من بعد غادي نجبدهم نعمرهم وحتى نبغيو ناكلوهم، وديك الساعه ندخلهم في الفران يتحمروا. انا العواول ما عرفت فين داروا لي الرولو، ما عرفت فين تلفوه، وماشي حتى صغير كبير ما عرفتوش فين تلف. دونك غادي نحاول نصاوبها غير بيديا. نتوما بيان سور البنات ما ديروش بحالي، حداو ما عندكم وصاوبوا المسائل ديالكم. غادي نمشيكم نقلب على واحد عندي تالف واحد القنت باش نقلب عليه باش نديباني به، يعني نصبوا توتالور من بعد ما نقادو هاد العجين. فرحوا راني لقيتو. مشيت كانوا متلفين في واحد القنت ما يطيحش كاع من البال. ما نقدرش في هادي ولا بد خصني ندلك، ما نقدرش نديباني. المهم غادي نبسطها كيف ما كتبسط البيتزا، وغادي نعطيوها لا فورم دايره ولا مربعه ولا كل وحده على حسب المول اللي عندها وعلى حساب الطاوه ديالها. ماشي المول، الطاوه ديالها. مره ترشمها من دو كوتي بالطحين باش ما كيعاودش يجر راسو. فوالا نكونفيكسيون البيتزا، تعطيوها لا فورم. من بعد غادي نحطها في الطاوات، راني وجدتهم. غادي نتكها بالفرشيطه، لا ما بغيتهاش تطلع بزاف يعني فيها الخميره ديال الخبز. faut un petit peu piquer la pâte avant de la mettre au four. Je pense 5 minutes كافيه. ها فوالا على حساب اللي كيبغيها غليظه راه يخليها شويه غليظه، واللي كيبغيها رقيقه راه غادي يرققها. انا راجلي كيبغيها غليظه بصح انايا ما كنبغيهاش غليظه، كنبغيها رقيقه. فوالا هادشي اللي كاين. الطاوه ديال الفران ها هي دير. غادي نتكها ندخلها الفران ونقول لكم شحال د الوقت بالضبط. غادي نحضر ونقول لكم شحال ديال الوقت بالضبط. خليكم معايا. فوالا الفران عندي على 200 دوغري. بالنسبه للفران ديال الدار هداو عليا ما نقدرش نقول لكم كيفاش. الفران ديال الدار كنظن غادي ديروا على عافيه متوسطه مهيله وتخليوها غير العجينه تشد راسها غير واحد شويه، من بعد تخرجوها وتعمروها. فوالا خليكم معايا كنوريكم كيفاش غادي تكون ونعمروا شي وحده انصامبل. علاش غير وحده؟ نعمروهم كاملين انصامبل. يلا البنات خرجت العجينه من الفران، خدات لي واحد 4 ديال الدقائق. هذه الطريقه اللي كنديرها هكذايا هي ملي كنبغي نكونجليها بحال هكذا. مني كنكون غادي نطيبها باش ناكلها تمتم، كندير العجينه ما كندوزهاش في الفران، كندير العجينه وندير عليها كلشي دقه وحده وعاد نفتحها الفران. فاد صافا. Moi, je veux que papa il vienne. il va pas tarder. هو جاي. نديرو شويه ديال الماتيشا. صوص طوماط هذه ديجا بريباري. هاد لا مارك هذه زوينه، الى سبحان الله تحتو فيها ولا راه ماركه زوينه، كتعطي واحد لو غو زوين، ما فيهاش داك الحموضه اللي كتعرفوا ديال الماتيشا. ولي بريباري ديجا كويزيني بخيزو بالبصله. صح كتكون لي كويزيني بخيزو بالبصله، الربيع، الثومه، الكابر، كاين بزاف ديال لي فاريتي ديال الماتيشا. واللي ما كايناش غير العاديه، ماتيشا العاديه اللي موجوده في الدار او العاديه ديال. المهم انا كندير ماتيشا هي الاولى، كندير موراه الفرماج. هذه طريقتي. شويه ديال الفرماج عندي هنا ميلونج دو فرماج، فيه شويه بارميزان، فيه شويه
فيه شويه لي مونتال، فيه شويه الفرomage لو غودان. انا كنبغي لي ميلونج في الفرماج، شويه غودان شويه مونتال، وعندي شويه ديال الاحمر العادي اللي بحال اللي كاين في البلاد موجود. موتزاريلا كنت بغيت نديرها لانها هي اللي كتجي زوينه مع البيتزا، ولكن راجلي مشى دار لي كورس وما عرفش يشريها لي، ما فيهش اللي يقلب. فوالا غادي ندير شويه ديال الفروي دو مير من الفوق. نتوما البنات كل وحده وشنو عندها في دارها، كاين اللي غير بالخضره حتى هي كتجي زوينه. بالنسبه للناس اللي كيتوليغ با لا فياند ولا لو بواسون ولا راه حتى غادي نزيد عليها شويه ديال الطون مع هذا الشيء، نزيد عليه شويه ديال الطون. انا كنبغي بيتزا بيان غارني. فوالا غادي نزيد شويه ديال الفلفله. الطون كتجي زوينه، الطون كيجي زوين المذاق ديالو مع الفلفله. غادي نزيد شويه ديال الكبار اللي صفيتو وشللتو، les 4 que j'ai déjà rincés. Bon, j'ai mis le fromage, les fruits de mer, un peu une petite quantité de thon, le poivron et quelques 4. Après غادي نزيد هاد لي رونديل ديال البصله. بحال هكذايا. انا هادي الطريقه ديالي المفضله اللي كليتها في ريستورون اللي قلت لكم في ريستورون ايطاليان، كيصاوبوها بهاد الطريقه هادي. وهاد الطريقه هادي زوينه، انا جربت عده الطرق وهادي من بين الطرق اللي زوينه. لو كانت عندي موزاريلا غادي نزيد موزاريلا من فوق، يعني ما عنديش موزاريلا للاسف غادي نعاود نرش شويه ديال الفرماج من فوق كما هو هكذا. زين بشويه ديال الزيتون des olives. Ah bah tu fais à vous le dire parce que la tablette elle est abîmée, il se décharge vite. C'est une blague. Ah ouais? Tu blagues? Tu veux dire coucou à mes amis? Coucou. هذه البيتزا الاولانيه واجده. البيتزا الثانيه بوسوا من شو بوسوا فين دوك ما غاديش نزيدها دابا حتى بلاتي. الثانيه هذه عجينه باقا عجينه ما فايتاش في الفران. انا هذه الطريقه اللي كندير ملي كنبغيو ناكلوها تمتم. نفس الشيء هوب هاي على السيبه هاي allez soyons généreux. شويه ديال لا طوماط. لا فامي كومبرون كل شويه فوالا. قيلات عندنا الشتا اليوم. الثانيه غادي نديرها يا لالياتي بشويه ديال الكفته. الفرماج هو الاول، كميشه ديال الفرماج كيقول لكم كلها تستعمل داكشي اللي عندها موجود في الدار، اللي موجود يعني ماشي ضروري تكلف وتجيب واحد الحاجه اللي هي غاليه او لا صعيب تشريها او ما تجبرهاش فاسيلمون. هذا غادي نديرها بشويه ديال الكفته. كفته مدام فياند هاشي ونحيدها بحال هكذايا. انا ما كنبغيش هذاك البيتزا اللي كتكون ديجا مشحره كلشي وكتجيبيها غير تحطيها، ما كتعجبنيش تماما. ما كتجيش متجانسه، تحسي بانك كتاكل غير شي حاجه بالخبز، داكشي في وسط الخبز. هادي لا، هادي شي كيطلق في شي كفته، كتطلق داك الميها ديالها مع الفرماج مع ماتيشا كتجي بنينه. ممكن ديروا بحال هكذايا دي بتي ديال البولي، ممكن هذوك لي ترانش فومي ديال الدجاج، لي جامبون ديال لي وي انا جو بونس سا. ولا ديال لا داند. ما ديروش غير السوسيس لانه ما كيصدقش اصلا. ملي كطيبيه كيطلق بزاف ديال الكيدان، سي ترو غرا. لي مرغاز
Donc, il y en a qui utilisent, qui mettent du merguez des merguez في البيتزا, mais moi je suis pas fan, j'aime pas. كيطلق بزاف ديال الليدام كيولي داكشي متختخ. بيتزا طايبه هنايا وداكشي مهروق الجناب خارج الليدام من الجناب, j'aime pas du tout. باغي غادي نزيد عليها شويه الفلفله, يعني كتجي زوينه الفلفله مع كفته. فوالا غادي نرد عليها شويه الفرماج, un petit peu fromage, toujours mes rondelles d'oignon et de tomates. تيقولي البصله ما كتبقاش خضره بحال هكذايا, كطيب وكتولي كتبقى ليجيرمون كروكون, بصح سي ترو بون. عندك البصله مع الفروي دو مير والبصله مع كفته كتجي يا سلام. الا قدينا شي نزيدو عليها شويه مطيشه هنا زويتينات. فوالا ايوا يا ليلياتي, فوالا ها الثانيه وجدات. الثالثه نفس الشيء, مطيشه هي الاولى. ما تخليكم معايا, ما تمشيو فين, انا عارفه راني طولت عليكم بالحق, صبروا معانا. واش غادي ديروا؟ انا ما صبرتوش معايا, انا صاحبتكم معاه ما غادي تصبروا. قلت لكم اليوم هاد الله فاتنا الشتا تبارك الله, شدت لي واحد الرعده في المارشي, باسكو حتى هنا كاين المارشيات ديال الجمعه وديال الاربع, اللي هو ماشي داكشي منظم منيقيو, راكم فاهمين كيفاش. الوغ هادي غادي نديرها بالصومون, لا خلي الاخرى اللي غنديرها بالصومون لان هذيك كثرت فيها مطيشه. هادي غادي ندير لها شغل بيتزا مواتي 4 سيزون, مواتي بقى لي شويه ديال الكفته, غادي ندير نص كفته. ما يضرش لي كوما كيتخلطوش, هذا ما يخصمناش تماما. تاكلي دغيمه من هنا ودغيمه من لهيه, صافي دو بيان. Une pizza mixte, moitié viande hachée, moitié fruits de mer. علاش لا, ما نضيعو شيء. شويه fruits de mer من هنايا. Soyons toujours généreux. فلفلات, ندير الكميه ديال الفلفله كامله لان هذيك ديال الصومون ما غاديش ندير فيها الفلفله, ما كيجيش زوين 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 بزاف. مطيطيشات او ماشات بصيله فيت في. علي باش ما نطولش عليكم, دغيا دغيا حافظه برزتينا. نسناو نص على برا زويتينات. اي فوالا يلا جاو محسوبين. لا كاتريام هادي parmi mes préférés ديال الصومون. ناخذ لا كريم فريش, لا بات عندي لا كريم فريش. فاصون ما بقاش فيها بزاف, غادي نجبد كلشي. هذا التالي ديالها, اون كوش ديال لا كريم فريش. هادي كتجي زوينه, انا كتعجبني. Une couche de crème fraîche, je sais que c'est riche, que c'est lourd. Fanny, tu vas me dire où est-ce que je vais mettre tout ça, moi? Ouais, c'est lourd. C'est ça la cuisine marocaine. En fait, c'est pas certainement, certes, c'est pas une recette marocaine, mais nous, les Marocains, on est gourmands. Ça fait partie de nos traditions, de nos coutumes, de notre cuisine. On est gourmand, on aime les choses bien faites, bien garnies. Crème fraîche les filles. Je suis par contre ديال مطيشه. ندير 2 معالق, ما عمرينش. بركات.
ديجا وقيلا سبق لي قلت لكم بان لو ميلونج ديال ماتيشا ولا كريم فريش كيجي بنين. لا كومبينيزون tomate et crème fraîche c'est bon. Ce qui reste du fromage ما بقاش assez mais c'est pas grave. Voilà, si c'est quand on compte sur les hommes pour faire nos courses. هي هذه صيفطو يجيب لي هك جيب لي هك حتى حاجه ما تضيع. Alors mes saumons ils sont là, je vais les couper en petites lamelles. Il est où mon grand couteau? Voilà. ومن بعد je les dispose فوق البيتزا ديالي comme ça. بالنسبه للناس اللي كيبغيو الصومون هذه فريمون كتجي بنينه، جربوها وردوا علينا الخبار وتاكلوهم بالصحه والهنا نتوما ووليداتكم. كل وحده من صحاباتي تبوس ليا وليداتها. ان شاء الله نتلاقاو في وصفات قادمه ان شاء الله. وهذا هي البيتزا ديالي ديال اليوم. غادي ناكلو شويه وندسو شويه لدوير الزمان من بعد ان شاء الله. الغدا ما غاديش تفوت الغدا داير. اي فوالا بون ابيتي لي في. نورمالمون خاصني نزيد شويه ديال الفرomage dessus ولكن ما بقاليش. j'ai plus de fromage donc je pense que la quantité que j'ai mis sur la base est suffisante. Et voilà, on se voit tout à l'heure pour vous montrer le résultat final. يلا البنات بصحة وراحة. à de suite. وهذه هي البيتزا الاولانيه وفري دو مير دي كابر. كتجي بنينه كابر سي مانيفيك مع البيتزا وبصحة وراحة. بيتزا تانية ديال كفيته فوالا وبصحة وراحة. c'était tout pour aujourd'hui. à la prochaine.